لان مفتشين الشغل بالنسبة لي اليوم ما خصوش يمشي يراقب هذا الشيء. 18% ديال الاضراب اللي كاينه في الشارع ما غاديش تبقى في الشارع، خصها تمشي la plateforme. قيد الاضراب ديالك، قيدوا لي في la plateforme، قيد الشكايه. donc هنا كنخلقوا، كتعطينا امكانية ديال توفير ال climat social ولا هاد le climat social، la paix sociale، السلم الاجتماعي، انه نخلقوها عبر هذه الاليه. بالنسبة للمخالفات، نجيو للنقطة ديال التحكيم اللي الواردة في القانون ديال الشغل. كنشتغلوا مع وزاره العدل على اساس تفعيل هذه النقطة الاساسية ديال التحكيم، لا سواء التحكيم بالنسبة اللي وارد في القانون الشغل بخصوص les conflits collectifs، ولا كاينه نقطة اخرى اللي هي مغفوله، اللي هو le conflit individuel. وهنا كنشتغلوا على اساس ان المحكمين يكونوا من الناس les retraités ديال les inspecteurs de travail، نظرا لانه هما اكثر الماما لهذه الاهميه، وانهم هما اللي يكونوا في لائحة المحكمين. هذا هو مشروع اللي كنشتغلوا عليه، ان شاء الله قريبا يخرج للوجود.